السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه مفيده ومستفيده. كنتمنى ان شاء الله تستافدوا من الدرس ديال اليوم. الدرس ديال اليوم اول مره في القناه ديالي، غادي نخدم الحصيره. انا حتى بديت ساعات بغيت نشاركها معكم في حاله شي اخت اي وحده بغات تفتح نص طوق بحال هاد الطريقه هذه. راني فايت لي وريتكم كيفاش كتفتحوا نص طوق، ولا بغات شي اخت نعاودها معها ماشي مشكل. المهم عندنا هذه ان شاء الله غادي نخدم فيها الحصيره 20 دقه. هادشي اللي طلبت ليا مولات الثوب، قلت نشارك معكم هاد الحصيره كيفاش هي تقطعوا، كيفاش كتزاد غرزه في الجنب حتى كيوليو عندك القياس اللي بغيتي نتيا. هنا من بعد ما ضربت في الثوب ضروري كنزيدو هاد الغرزات اللي هنايا باش كتزيدنا وحده. الخيط انا مبروم على جوج، دائما كنخدم الخيط على جوج. انا حاولت نقرب لكم شويه الخدمه باش تبان. كنمشيو خدامين في هذه راها هاديه غريزات اللي عندنا هما اللي كنخدموا فيهم. تحاولي ما امكن تصيري يدك، هاد الحصيره كتبغي تجي متقونه. هاد كيطلع من فوقها الزواق، ديك الساعات كتزوقيها. بالنسبه للخيط الا تشنتف اولا شفتي غيتقاطع لك الخيط، من الاحسن خرجيه في الثوب، ما تدفنيش في وسط الخدمه، حيت الحصيره ما كتبغيش تخلي الخيط في وسط الخدمه، كتجي العيب باين، كتجي باين فيها الديفو. لهذا انا غادي نخرجه. الابره انا كنخدم ديال العقيق المهرس، هي اللي كنخدم بها حيت الخيط رقيق بزاف والثوب بغيت نخدم بها انا. هذه ارتحيت فيها احسن من الاخرى، شويه غليظه ما كتخرجليش في هاد الزياده هذه ديال الثوب. هاد الغرزه هذه اللي في الجنب اللي كنزيدو خصها الابره رقيقه باش تدخل فيها. انا صافي ولفت انني كنخدم الجوهر بهاد الابره هذه، كنخدم بها حتى دابا. هنا غادي نخرجوا الابره، غادي نخرج عفوا الخيط وغادي نبدل الخيط ونرجع معكم. حنا مازال ما حصلنا على الغرز اللي بغينا. حنا يلا وصلنا ل8 دابا 9، خصنا ضروري نحسبوا هذه 10. دابا حنا حصلنا على 19 غرزة، وحنا في المجموع بغينا 20، يعني باقا خاصنا نزيدو وحدة صافي، وما غنبقاوش نزيدو الزيادة باش غنفتحو نص الطوق ديالنا، نقطعو الثوب وعاد فاش نطلعو كنخدمو الحصيرة ديالنا عادي بلا ما نزيدو نبنيو في الغرز. هنا ان شاء الله غادي نزيدو وحدة، كنبعدو شوية باش كيبقى لنا اتساع. هنا كندخلو الابرة باش دائما كنزيدو ديك العوينة وحدة. هي تزاد لينا هنا ها واحد، غتبداو من هاد العوينه حتى هي محسوبه اللي زدنا دابا. هادي جوج، كنمشيو كنحسبو. وصلنا ل10 هي هادي. وهذه الغرزة 20.
هنا صافي غادي نحبسو، ما غاديش نزيدو بناء الغرز. هنا خاصنا نقربو المسافة لأن صافي مبقيناش غنزيدو، غنرجعو فيهم من بعد فهاد 20 دقة اللي تكونت لينا غادي نرجعو فيهم. هنا من بعد ما سالينا بناء الغرز ديالنا كما كتشوفو معنا، نتمنى يكون الصورة واضحة. هنا غادي نقطعو الثوب، انا سبق لي وريتكم كيفاش كنقطعو الثوب، كنسطوق غادي نرجعو لهنا. حنا غادي نرجعو للظهر ديال الخدمة هنايا، وغادي نقطعو الثوب بنفس الطريقة اللي كنت شاركتها معكم من قبل، هي هادي بحال هكا. حاولوا ما امكن انكم تشدوا العبار ديالها. بسم الله على بركة الله، نتمنى الله ما يحشمناش على يحشمنا معها. المقص كيكون باقي جديد كيمشي في الثوب بواحد السرعة كبيرة يعني، ولا بد خصكم تركزوا مزيان. انا غادي نتوكل على الله وغادي نبدا نقطع. بسم الله. كتقطعي على هاد هنا على حد الخدمة هنايا صافي. من بعد ما قطعنا الثوب هذا واش واضح، قطعنا الثوب غنعاودو نقطعو الجهة الاخرى بحال هكا. المقص عندي ماضي كنخاف منه لانني يلاه خديته كيمشي في الثوب، فايت لي وقع لي بحال هكا. كنتمنى ان شاء الله ما توقع حتى شي اخت تكوني شاده بياسه ومشيت كنقطع وكيفلت المقص وكيمشي في الثوب، وهذا راه الغلط ديالي انا. نتمنى ان شاء الله ما تطيحوش فيه. بعد ما قطعنا هكا الثوب كترجعي نفس فين كنتي كتخدمي. غتحيدي طبيعة الحال هذا الخيط هذا اللي كنا منبلين به من قبل. ما نطولش لكم في الفيديو. انا بعد ما قطعنا الثوب غادي نبلوه بهذه الطريقه هذه، نبلو هاد الجهه هذه ومن بعد غنبلو هذه وغنطلعو كنخدموا الحصيره ديالنا دابا هادي ان شاء الله باذن الله. كنتمنى الدرس اليوم تكونوا استفدتوا منه، وانا اكيد غادي نشارك معكم من بعد ما غادي نخدمها كامله، غادي نشاركها معكم. خليكم مع الفيديو، كنتمنى ان شاء الله تفرجوا من الاول حتى الاخير باش تستافدوا وتعم استفاده على الجميع. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. من بعد ما ساليت الحصيره ديالنا كانت على هذا الشكل هذا، انا خدمت فيها واحد اليومين عاد باش قدرت انني نكملها، ومازال ما كملتهاش كامله. المهم هي هذه راه باقا ما محداش داكشي علاش كيبان الثوب شويه باقي ما مطلوقش. دابا انا وصلت للقسمه ديال العنق هنا وبغيت نشاركها حتى هي معكم ان شاء الله. دابا بقى ليا فيها غير هاد الجنيب ديال القسمه، وغادي نتني الثوب غادي نبلو باش غندور الدوره ديال العنق ان شاء الله باذن الله، وحتى هي غادي نشاركها معكم. مي غادي ندير لكم فيديو بوحدو على الدوره ديال العنق باش ما يجيكمش الفيديو طويل. كنتمنى ان شاء الله تستافدوا من هذا الدرس هذا وتشجعونا بلي لايك، واللي ما متابونيش في القناه تابونا معنا. والحصيره كانت جات على هذا الشكل هذا. خليكم مع الفيديو ان شاء الله. غادي نخدموا هاد القسمه ديال العنق اللي بقات لينا. هنا دائما انا كنخدم خدمه على جوج شعرات. بعد ما ركبت الخيط في الابره غادي نثبت الخيط مزيان هنا. غنجيو حنا عندنا هنايا 20 في المجموع، في الحصيره كامله عندنا 20 دقه. دابا غنقسمو كل 10 بحدها. بسم الله. 2 3 4 5 6 7
سود، وهاد العوينة هادي هي 10. هنا غادي نرجعو فيها بهاد الطريقة، كندخلو الإبرة، كنحاولو ما أمكن تكون لينا على شكل غرزة. هنايا هي هادي، هي الحسارة راه مفيها شي صعوبة، ما فيها يعني ما يمكنلكش تغلطي فيها، ما فيهاش الحساب بزاف باش غادي تدوخي. صافي كطلعي خدامة 20 غرزة على حسب نتي شحال درتي في الاول. انا درت 20 غرزة هنايا. وملي كتجي القسمة ديال الستر فطبيعة الحال كتقسميها في جوج. درت 10 خدمتهم بوحدهم وهادو 10 بوحدهم باش كتبان الخدمة. وقلت لي مالا حتى الفتحة ديال العنق انني نشارك معكم، مازال ان شاء الله غادي نشارك معكم الدورة ديال العنق. ما تنساوناش من التشجيعات، من لي لايك ديالكم باش تحفزونا ان شاء الله نزيدو من المزيد من الدروس باذن الله في خصوص الرنده. خوتي هنا كنخدم بنفس الطريقه، كنطلع وكنعاود نرجع فيهم هما نيت 10 ديال الغرزات ديالنا. انا وريتكم فقط طريقه باش ما تشبروش في الخدمه الاخرى باش تجيكم مفتوحه. يعني هاد الغرزه هادي كاين بزاف اللي ما كتستقلهمش هاد يخدموا يعني في الخوا. بالنسبه للبنات المبتدئين كنتمنى تكونوا كتستافدوا مني، تكونوا كتفهموا الشرح ديالي، يكون الشرح ديالي مفهوم. بعض الاخوات مبتدئات اللي باغيين يتعلموا كنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله. ولا بغيتي شي درس اختي اكيد غادي نحطو لك، ما غاديش نبخل عليك. شتي كتكون لينا هاد العوينه هنايا هاديك خاصنا ولا بد اننا ندخلو فيها الابره فاش نطلعو باش تبقى لنا ديك العوينه. كيف ما قلت لكم الفيديو المقبل ان شاء الله غادي يكون الدوره ديال العنق، كتجي فحال الكول. من بعد كتسوقيها. انا كان بامكاني انني نشارك معكم هاد البياسه كامله تشوفوا الزواق ديالها، تشوفوها كامله كيف طلعت. هذا راه واحد القميص عنده جلابه ديالو من الفوق، ولكن انا مدفوع لي يعني نخدم غير نص طوق بوحدو والدوره ديال العنق والهبطه. هادشي اللي انا شديت من عند المعلمه اللي كتدفع ليا، يعني ما شديتش البياسه كامله. داكشي على شي فيديوهات ما كنكملهمش معكم، كنكون شاده الخدمه غير داكشي اللي صورت معكم فيه. كاين بعض المره كتشدي بياسه كامله، بعض المره كتشدي نص طوق، بعض المره الزواق، كاين الضرس. المهم كل مره وشنو كتشدي. بالنسبه للاثمنه كتختلف على حسب المدن. الا بغات اي اخت شي سؤال مرحبا. ما نطولش عليكم الفيديو، غادي نخدم ان شاء الله بنفس الطريقه حتى غادي نوصل للراس ديال الخدمه. يعني الدوره ديال العنق عاد غادي نحبس ان شاء الله وغادي نشاركها معكم. المهم انا بغيت فقط نوريكم الفكره، كنتمنى الفكره ديالي تكون واضحه. رجعت معكم مشاهدين بعد ما فتحت هاد الفتيحه ديال العنق. هنا ضروري باش كليانه كتقدر تخشي راسها وهي مرتاحه. المهم كان الصدوق ديالنا هو هذا على هاد الشكل ديال الحصاره. ان شاء الله مازال غادي تسوق وغادي نوريها لكم. هنا غادي ندور ليها كيف ما قلت لكم الدوره ديال العنق دابا، وان شاء الله غادي نديرها في فيديو واحد اخر باش ما يجيكمش طويل. كان الدرس ديالنا ديال اليوم هو هذا ديال الحصيره. كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. الى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه مفيده ومستفيده. كنتمنى ان شاء الله تستافدوا من هذا الدرس اليوم. انا فسحت لي نصدق فايت لي انني شاركته معكم. اليوم غادي نبدا ان شاء الله نصدق بالعقيق المهرس. ضروري الابره تكون ديال العقيق المهرس. هذا راه في الموف التصوير ما كيبينش مزيان. انا ما لقيتش اللون ديالو بالضبط تقريبا شهر وانا عندي هاد البياسه وما لقيتش اللون ديال هاد العقيق، فاضطريت انني ناخذ العقيق يعني في اللون ديالها المهرس. هذا هو العقيق المهرس. ما كيكونش هاد اللون موف بزاف، قلبت عليه وما لقيتش، فاضطريت انني ندي الديكرادي ديالو. هو هذا الا بان لكم في التصوير مزيان.
بحال نفتحو عليه شويه حتى تشاورت مع مولات البياسه في طبيعه الحال. المهم غادي نبداو على بركه الله. انا هنايا بديت، وهنا ضروري كنزيدو الزياده من هنا، هذه ضروري هي اللي كنزيدو بها الزياده، فانا فايت ليا شاركت معكم هاد الزياده هذه كيفاش كنزيدوها. هنا غادي نديرو عقيقه، عندنا هنايا جوج تكون ولا جوج، غادي ندير هاد العقيقه وغادي نخلي هادي وغادي ندخل الابره في الثانيه، يعني خليت واحد الغرزه تما وغادي ندخل الابره في الثانيه. هنايا هاد العوينه هذه اللي كنزيدو راه ما خصناش نساوها ولا بد، ما خصنا ندخلو فيها الابره باش يجينا العبار هو هذاك. هنا كندخلو الابره في الثوب، كنعاودو نزيدو الزياده هنايا بحال هكا، كنهزو هاد العوينه هذه وكنهزو في العقيقه جوج المرات، كنهزو هاد العوينه هنا هنا، ولا بد من اننا خصنا نزيدو واحد العوينه هنا. غادي نزيدو واحد العوينه هنا، غادي نجرو اليمين، عندنا عوينه هنايا، عندنا هادي غادي نخليوها، غادي ندخلو عقيقه وغادي ندخلو الابره فوق العقيقه الاخرى هنا. عندنا هنا عوينه وهنا، يعني خاصنا ولا بد ندخلو عقيقه واحده اخرى وغنخليو هاد العوينه وغنهزو هادي. هنا بحال اللي تزادت لينا هنا واحد العوينه، يمكننا نحيدوها يمكننا نعوضوها. ها سرست ليا الابره، غادي نبدل الابره وغنرجع معكم. الابره د العقيق المهرس دغيا كتهرس، غادي نضرب ضربه في الثوب، وهنا غادي نزيدو الزياده هكا ديال الغرز. عندنا هادي، من بعد هادي هاد العقيقه هادي غادي ندخلو الخيط جوج المرات، وحده نزيرو العقيقه في الجناب ديالها بجوج، نعملو وهادي الثانيه، وهادي راه ما خصناش نساوها، هاد الغرزه هادي اللي حنا كنزيدو فيها ولا بد خاصنا ندخلو فيها الابره. دابا هنا ضربه في الثوب، غنزيدو الزياده هنا ديال غرزه وحده، ها هي هاد الغرزه هادي راه محسوبه حتى هي، ولكن ما غاديش ندخلو فيها الابره دابا، غنخليوها وغادي نديرو عقيقه وغندخلو الابره فوق العقيقه الاخرى، والخيط دائما شكل دائري لتحت. بهاد الطريقه هادي نبقاو غاديين كنزيدو الغرز حتى نحصلو على القياس اللي بغينا حنا، 10 على حسب شحال. الابره هادي صعيب باش تخدمي بيها، خصوصا ملي كيكونوا يديك عرقانين. بعد غادي ندخلو الابره فوق العقيقه الاخرى هكا، وغادي ندخلو عقيقه اخرى على الطريقه هذه. غادي نخليو هاد العوينه هذه يعني هاد العوينات هادو خصنا ندخلو الابره هنا، كاينه هاد العوينه يعني خصنا ندخلوها في هاد العوينه هادي. هنا غادي ندخلو خيط ثوب، هنا غادي نزيدو الزياده وغادي بنفس الطريقه بجوج المرات غادي ندخلو الخيط في العقيق. غنمشيو خدامين عادي، نهزو الغرز ديالنا كاملين اللي غادي نكونو هابطين
العقيقة دائما 2 المرات بحال هكا. هنا خصنا ندخلو الإبرة في هاد العوينة هادي اللي زدناها، ضربة في الثوب. الزيادة دائما كنزيدوها بحال هكا. هنا خاصنا عقيقة، ندخلو عقيقة هنا فوق العقيقة الأخرى مباشرة بحال هكا. هنا غنمشيو خدامين عادي. كنظن أن الفكرة واضحة. ملي غنبغيو نجمعو الكوزة ديالنا بطبيعة الحال غادي نشاركها معكم، غنستمر أنا هكا بنفس الطريقة حتى غادي نحصل على القياس اللي بغيت. غنبقى ضروري خاصني نزيد الزيادة في الجنب ديال الثوب. هنا كندخلو الإبرة في الثوب، كنزيدو الزيادة هنايا دائما. ها حنا زدنا ولات عندنا غرزة. هنا في العقيقة كنديرو 2 دقات، الدقة الأولى والدقة الثانية بحال هكا. تصير العقيقة مزيان. هنا غادي نخدم عادي، غادي نخدمو عادي ونستمر ان شاء الله مشاهدين بنفس الطريقة حتى نبغي نجمع الكوزة ديالي. عاد غنرجع نشارك معكم كيفاش نديرو حتى كنجمعوها. كنظن انني شاركتها معكم، غير هي كنت خدمتها بلا عقيق ودابا خدمتها بالعقيق. هذا هو الفرق اللي كاين، وهي راه بحال تقريبا بحال. كنتمنى ان شاء الله تشجعوني في قناتي، نزيدو المزيد ان شاء الله من الدروس ديال الرمضان، تحفزونا باش انا نزيد القدام ونزيد نسجل معكم فيديوهات اخرين. ما ابونيش في القناه تابونا عندي في القناه، مرحبا بها ومرحبا بجميع التساؤلات ديالكم. النصدق ديالي هو هذا كيف فتحته انايا، نتمنى يكون واضح. غنبقى مستمره على هاد الطريقه هادي. نقرب لكم شويه، غادي نستمر معكم بهاد الطريقه هادي. دابا نمشي هكا من غادي نبغي نجمع الكوزه، غادي نشاركها معكم. كنتمنى الدرس اليوم تستافدوا منه. السلام عليكم، رجعت معكم من بعد ما قطعت هاد الفي هادي ديالنا ونبلت الثوب كما كتشوفوا. الفي ديالنا هي هادي، حصلنا على 22 غرزه. هذا هو القياس اللي بغيت انايا، اللي غادي ندير في هذا القميص. هذا قميص غادي نديروه بالحزام، وغادي نشارك معكم التفاصيل ديالو كامله ان شاء الله. خليكم معايا، غتشوفوا كل نهار غنحط لكم درس فيه. بالنسبه لهاد الهبطه هادي اللي من تحت الصدوق، حنا غادي نخدموا فيها ان شاء الله الثلاثيه بلا عقيق، بنفس العقيق المهرس اللي خدمت به الصدوق غادي نخدم به الهبطه ديال اللي هنا من تحت الصدوق. غادي نشاركوا معكم غدا باذن الله. غنسالي نصدق وغادي نشاركو معكم. دابا من بعد ما ثبتنا الخيط في الثوب هنا، ما بقيناش غادي نزيدو ديك الغرزه اللي كنزيدو كنبنيو الغرز، ما بقيناش غنزيدوها. علاش؟ لان صافي حصلنا على القياس اللي بغينا، ما غاديش نبقاو نزيدو. دابا غنمشيو خدامين عادي. نهزو اول عوينه عندنا اللي هي هذه، وغادي نهزو هاد العوينه اللي من فوق العقيقه بالضبط هكا. غادي دابا ندخلو عقيقه. دابا حنا غنسدو الكوزه ديالنا، كنخليو هادي وكندخلو ديك العقيقه. راه وريتكم كيفاش كنخدموها. هنا غادي نحاول نسرب باش ما يجيكمش الفيديو طويل، فقط كنوريكم البدايه. ان شاء الله الا فهمتوا البدايه راه غيكون الشكل واضح. شوفي غير البدايه غادي تطبقيها ان شاء الله، راه ساهله. كنمشيو كنخدمو عادي. ملي كنكونوا طالعين كنديروا غرزه، ملي كنكونوا هابطين كنعوضوا ديك الغرزه اللي خلينا بالعقيقه نيت. هنايا وصلنا للعقيقه، خاصنا ضروري نغلفوها 2 المرات باش ما تبقاش ديك العقيقه كتفلت لينا هكا ولا هكا. خاصنا ضروري نصيروها. هنا ما تصيرتش لينا، مشاو العقدات في نفس الاتجاه، وحنا خاصنا وحده ضروري اليمين وحده اليسار بحال هكا باش كتعطينا هاد الغرزه هادي. هنا غنخدمو عادي، تكونوا لنا واحد 2 غرزات هنا هما اللي غادي نخدموهم. ضربه في الثوب
الزياده ما بقيناش كنزيدو، كنخدمو فقط الغريزات اللي عندنا. كنهزو هاد العوينه اللي فوق العقيقه كما وريتكم، من بعد كنديرو هنا عقيقه وكنخليو هاد العوينه وكندخلو في العوينه الثانيه باش كيجيو العقيقات ديالنا ساويين مع بعضياتهم. هنا كنمشيو كنخدمو عادي حتى كنوصلو للعقيقه. نمشيو خدامين عادي. غادي نرجعو فيهم عادي. كنسى باش ما يجيكمش الفيديو طويل، نتمنى ان الشرح ديالي يكون واضح وتفهموني. اللي مفهمت شي حاجه تخليها لي في التعليق نعاود نفهمها لها. وهذه الغرزة الأخيرة هي هذه. خرجنا الخيط من في الثوب. الكوزه ديالنا جات على هذا الشكل هذا. كنبغيو نفتحوه عاوتاني فيه حتى كنوصلوا لهنا كنفتحوه فيه وحده اخرى. كنتمنى الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه. ما تنساونيش بالتعليق ديالكم والملاحظات ديالكم الا لاحظتوا شي حاجه نستافد منكم، ونتمنى تكونوا نتوما استفدتوا مني. الدرس ديال اليوم هو انني فتحت معكم نص طوق بالعقيق المهرس. كنتمنى ان شاء الله اللي ما متابونيش في القناه يتابون عندي في القناه باش يوصلوا كل جديد ديالي، وتعاونوني بلي لايك. بسلام عليكم. فيديو المقبل ان شاء الله غتكون تتمه هذا الفيديو هذا اللي هي قلت لك هذا غادي نخدم هاد الهبطه ديال نص طوق هذه غادي نخدمها لكم ان شاء الله بالثلاثيه بالعقيق المهرس. كنتمنى ان شاء الله تسناو فيديو تتمه ديال هذا. بسلام عليكم. فيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه مفيده ومستفيده. كنتمنى ان شاء الله تستافدوا من هذا الدرس اليوم. الدرس ديال اليوم فايت ليا شاركت معكم الهرم وكان عندي الوقت محدد، يعني كان الضغط على الخدمه. شاركت معكم الهرم ما زوقتوش، واليوم قلت نعاود معكم الهرم، نخدم معكم واحد جوج لا هرم او ثلاثه باش نعاود معكم الزواق ديالو، حيت ما عمرني زوقته معكم. غنشارك معكم هذا الدرس هذا ان شاء الله بالزواق ديالو. هذا الهرم هنا انا الحرير دائما كنبرمو على جوج شعرات. غنحاول نقادة الكاميرا باش تجي الصوره شويه واضحه. بحال هكا. هنا غادي ندخلو الابره المره الاولى، نثبتو الحرير هنا كما شفتوا هذه الاولى، ونعاودو الثانيه هنايا. غنجيو ما بين هاد الدقه وهذه غادي ندخلو الابره هنا ونطلعو الفوق، نعاودو ندخلو الابره هنا ونجروه على اليسار باش كتكون لنا واحد العوينه الاولى هي هذه. هي تكونت لنا واحد العوينه هذه هي علاش غنبنيو هذا الهرم كامل بحال هكا. غادي ندخلو الابره من هنا. الخيط ما عمرني بصراحه لقيت هذا المشكل ديال الحرير انه كيتشنتف بزاف. هذا الحرير هذا اللون هذا بدلته 3 المرات
عصبني في الخدمه، كنخدم وكنساه وكنعاود نهزو. ما عليناش، غادي ندخلوا الابره في هذه العوينه هذه، غادي نطلعوا دائما الفوق باش كيتكون لينا هاد العوينه هذه. كنعاونوا باليد الاخرى ضروري، ولاو عندنا جوج عوينات، الاولى وهذه الثانيه. كندخلوا الابره في الاول عوينه وكنجروا اليسار، الخيط دائما اليسار. كنكونوا هابطين بطبيعه الحال. هنا عاوتاني اليسار كتزيرها مزيان باش كيجي الهرم واقف مزيان. غنبعدو هنا واحد شويه وغادي نضربو في الثوب. علاش غنبعدو؟ حيت هنا غادي نزيدو الزياده كتكون عندنا هنا، الزياده كتكون عندنا في اليسار. كنجرو اليمين ملي كندخلو الابره تما، كنجرو عفوا الخيط اليمين باش كتكون لينا هاد العوينه هادي. ها مولو عندنا دابا 3، حنا نطلعو في 3 وغادي نرجعو فيهم. من نكونوا طالعين غنزيدو زياده الهرم دايرين فيه 5، كاين كل وحده وعلى حساب الطالع، ديري 6 7 حتى ل 8. هذه الثانيه وهذه الثالثه. ها رجع عندنا 3. شفتوا الحرير كيفاش كيدير؟ انا هذا الحرير هذا عصبني الصراحه، الله عمري لقيت هذا المشكل حتى لقيته في هذا اللون وفي هذا الحرير هذا. ما عرفتش علاش بالضبط هذا اللون هذا داير هكا. شحال من مره عاود شريته وصدق ليا النوعيه ديالو خايبه. هنا انقضت الحرير، غنوليو نضربو في الثوب. غادي نهزو هاد العوينه هادي ونجرو اليمين، غنهزو هاد العوينه الثانيه، هادي 3 4. يعني حنا القياس اللي بغينا حنا 5. مازال غنزيدو زياده وحده، غادي نزيدوها. هنا حنا رجعنا في دوك 4 ديال العوينات ديالنا اللي عندنا هنا. كنحاولوا نزيرو باش كتجي الخدمه زوينه ومتقونه. كتحل شي وخا بالصابون مع المده ما كتحلش. غير هو هاد الحرير هذا سبحان الله ما فهمتش. يعني مول الحرير اللي كنجيب من عنده دائما كنجيب من عنده السلعه، ما عمري لقيت هاد المشكل. ولو كيكون كيتشنتف شويه ماشي لهاد الدرجه. بدلوا ليا شي 3 المرات وكنلقى نفس المشكل. ما عرفتش انا الصراحه علاش. بالنسبه للبنات اللي كيشمعوا الحريرات كيخدموا به كيبقى طالق ليا في الثوب. وانا الصراحه مره واحده اللي جربت التجربه هذه، يعني لا كتشمعي داك الصم. وتا كاين شي بنات اللي كيشمعوا حتى الحرير. انا ما شمعتوش، كنخدم به عادي. كنجي كنبرمو يعني على حسب شنو غادي نخدم به، يا 2 يا 3 شحال من شعره. انا دابا هنا حاليا راني برمه غير على 2. شوفي كيفاش كيتشنتف. يعني الا ما كنتيش عندك الصبر ما غتخدميش، كيعصب. هنا حنا بنينا على ديك الغرزه اللي بدينا بها هنا، هي اللي بنينا عليها الهرم ديالنا. الهرم جا على هذا الشكل هذا. انا فايت ليا وشاركت معكم. غادي نخدم ان شاء الله لكم كامل باش ما نطولش عليكم الفيديو. غادي نخدم لكم كامل وغنعاود نرجع معكم باش نوريكم الزواق ديالو. خليكم مع تتمه الفيديو. ما تنساونيش بجيم وكومونتير مزيون، واللي ما مبارطاجيش تبارطاجي معنا في القناه. السلام عليكم حتى نرجع نخدم التتمه ديال هذا لكم وعاد نرجع معكم. رجعت معكم بعد ما خدمت الهرم على طول الكميم ديالنا. انا بديت كنزوق به الديكرادي ديالو. هذا راه موف مغلق، وهذا الديكرادي ديالو باش كنزوق كتجي بحال هاد التاج بحال هكا لهاد الشكل هذا. راه كتجي الخدمه مزيره. هاي التليفون ما كيعطيش حقه، مع التليفون عندي شويه عادي ماشي شي كاليتي مزيانه.
كنظن دابا راه شويه واضح على قبل. نجيو ندخلو الابره في اول غرزه عندنا هنا، كنعملو لها نفس الطريقه هكا، كنطلعوه الفوق، كنجيو لهنا كنعملو الحبكات الاولى. شوفوا شحال كتعمري فيها. انا في الصراحه في الاول جاوني 3، فكنحبك 3 ديال الحبكات باش كتصير كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي صغيره مزيون. هنا كندخل الابره في العوينه الثانيه انايا، كنستمر بنفس الطريقه. هي الصراحه ساهله ودريس دغيا كيطلع. بالنسبه للمبتدئين يبداو بهذا الدرس هذا، غيجيهم ساهل وغيجي زوين. بدلو على حسب الطالب، كل وحده وشنو بغات. هنا كتبقى لنا واحد العوينه هنا باش ما تجيناش وحده حدا وحده، ما يجيوش يعني مزاحمين مع بعضياتهم. خصنا لابد نبعدو شويه باش كيجيو هما هادوك. دخلنا الابره هنا، غيكون الخيط دائري على اليسار، وغنحبكو فيه الحبكه الاولى والحبكه الثانيه حتى الحبكه الثالثه. شتي كيفاش جاو كيجيو بحال التاج. كنجيو كنخليو هنا واحد العوينه وكنهزو العوينه الاخرى، كندخلو الابره من هنا، نطلعو الابره الفوق مزيان، كنحبكو بهذه الطريقه هذه دائما على اليسار، الاولى الثانيه وهذه الثالثه. هنايا العوينه الاخرى كندخلو الابره من هنا. نتمنى ان شاء الله يكون التصوير واضح. هنا غنبداو نحبكو لهاد الشيء هذا. هنا كنحبكو بهاد الطريقه هذه، كنحبكو هنا اولى، درنا الاولى الثانيه، هذه الثالثه. كنلقى صعوبه في التصوير، السيبوره عندي شويه تهرست وعندي قصيره وما كاينش اللي يصورني، يعني كنعتمد على راسي قبل على التصوير وصافي. هنا كندخلو الابره في هاد الخويط اللي تكون لنا هنايا، كنطلعو كنحبكو الحبكه الاولى، الحبكه الثانيه، الحبكه الثانيه، وهنا غنديرو حتى الحبكه الثالثه. جاو على هاد الشكل هادو، جاو بحال التاج بحال الوريضه. كيفاش تيجيو راهم غير كيبانو من كيمشيو للمصلوح. انا غنشاركو معكم ان شاء الله من غادي نجيبو من عند المصلوح، وغتشوفوا كيفاش جات الطريقه ديالو. ما تحكموش عليه هكا، مازال ان شاء الله نشاركو معكم وغادي يعجبكم. خدمناه بجوج الالوان، غنزيد معكم نخدم واحد جوج، ومن بعد نخدم التتمه ديال الفيديو. رجعت معكم مشاهدين بعد ما خدمت هاد المسافه هذه. غادي نخدم معكم هاد جوج اهرام نوريكم الشكل النهائي، ومن بعد ان شاء الله وغادي نكمل باش ما نطولش الفيديو. من بعد ما هزينا عوينه منا وعوينه منا، ضربنا هنايا في الوسط، وهنا كنديروا الحبكه دائما على اليسار هكا. كنديروا في الحبكه 3 الاولى. كنجيو لهاد العوينه هذه كنعاودو ندخلو الابره، كنخلي وحده، كنجيو للثانيه باش ما يجيوناش مزاحمين مع بعضياتهم. راه مازال البلانشه عاد كتبينهم حتى ديوها البلانشه ونجيبوها عاد ان شاء الله كتبان مزيونه. دابا راه باقا ما محدا ما والو.
كما كتشوف راني باقا كنخدم فيها وهكاك راها الحمد لله زعما كتبان مزيونه. نتمنى هاد الدرس هذا ديال اليوم تكونوا استفدتوا منه، يكون نال اعجابكم هاد الدريس هذا تحت الطلب ديال واحد الاخت. الا بغيتوا اي درس غادي نحطه لكم مرحبا. هنا كيجيونا 3. غنكتفي فقط بهذا الهرم هذا، ما بقاليش الحرير بزاف. غنعاود نمشي نتقضاه على حساب هذا المشكل اللي قلت لكم كيتشنتف ليا بزاف. غنعاود نتقضى الحرير ان شاء الله عاد باش نكمل، حيت هذا ما كذبش عليكم الصراحه عصبني باش كنبدا الخدمه كيتقطع. وهذه الثالثه مره وانا كنبدلو، يعني هاد القفطان هذا راه تقريبا عندي شهرين هو عندي بسبب المشكل ديال الحرير. ما لقيتلوش الالوان ديالو، ملي لقيتهم ما صدقوا لياش مزيانين. كنت غادي ندير الدرس بالجوهر صافي ما عجبني الصراحه، وليت بدلته درت ليه الهرم وزوقته بالديكرادي ديالو. كيجي الهرم على هذا الشكل هذا. عندي اخر وحده غادي تجينا هنا. كنتمنى تسمحوا لي على هذا الازعاج هذا على هذا السطح. ما تنساونيش البنات اللي مازال كيتفرج فيديو حتى لدابا، ما تنساونيش من لي لايك، الله يجزيكم بخير، والتعليق ديالكم الزوينه اللي كتحفزنا دائما باش نزيدو نسجلوا معكم المزيد من الدروس باذن الله. ومن تحت اي طلب ديال اي اخت اللي بغات شي حاجه نحطوها مرحبا، علاش لا. دابا غنوريكم الشكل النهائي كيف جا من بعد ما سالينا الكميه. انا مازال ما ساليتوش حتى الاخر، مازال ما كملتوش بالزواق، فحبيت انا نشارك معكم هاد النسيس اللي انا خدمت. كيجي على هاد الطريقه هذه، كيجي الصراحه مزيون. بزاف ديال الناس اللي ولاو كيطلبوه، كيجي خفيف يعني بلا ما كتخدمي لا راندا لا حتى شي حاجه، كتخدمي فقط بالهرم وكتسوقي. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، تشجعوني في الكومنتير وتقولوا لي كيفاش جا الشكل ديالو. واي اخت بغات شي حاجه مرحبا. التصوير ما واضحش مزيان. والسلام عليكم. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه مفيده ومستفيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الصدوق، كيفاش لاول مره كتحلي نصدق راسك. المبتدئين الخيط برمتو على 2 وغادي نبدا ان شاء الله. انا كيف ما بديت قلت علاش لا ما نشاركش معكم وندير معكم فيديو. كنزيد زياده دائما، كنزيدو زياده هنا ما بين الثوب والخيط. كتشري ليه باش كتكون لك واحد الغرزه بحال هكا. كتخلي هادي راه كاينين هنايا 2 غرزات، كاينه 1 و 2. غنخليو هادي وغنضربو هنايا الابره باش كتكون لنا ديك العوينه. كذلك غنخليو هادي وغادي نضربو في هنا باش تكون لينا عوينه واحده اخرى. طبيعه الحال ملي كنضربو في الثوب كنزيدو زياده دائما هنا باش كنبنيو الغرز. هي تكونت من هنا واحد العوينه، هذه دائما خصنا نضربو فيها، ما خصناش نساوها. غادي نخشيو الابره هنا 2 المرات، الاولى وهذه الثانيه. كذلك في هاد العوينه 2 باش يتكونوا لنا دوك العوينات اللي حنا محتاجين. وما نساوش هاد الغرزه اللي كنزيدوها ضروري انا نخشيو فيها الابره. كنضربو في الثوب، كنزيدو غرزه هنايا دائما زياده ما بين الخيط والثوب. هاهي تكونت لينا هنايا واحد الغرزه صغيره. كنخليو هاد العوينه وكنضربو الابره هنايا، كندخلوها في هاد العوينه هادي. كنمشيو كنخدمو هاد العوينه هادي باش كتكبر لينا الكوزه ديالنا. كنخليو هادي كنضربوها، كندخلو الابره هنا. وهادي اللي زدناها بطبيعه الحال ما خصناش نساوها، هي اللي كتكبر لينا الكوزه. وملي كنضربو في الثوب نفس كنجرو الخيط اليمين وكنمشيو كنخدمو هادي الاولى. وعندنا هنايا 2 كندخل 2 المرات. نتمنى ان شاء الله التصوير يكون واضح. وما خصناش دائما ما خصناش نساو هاد الزياده هادي، وهي
هي هكا كتكبر لينا الكوسه ديالنا. كنبقاو نزيدو دائما الزياده في الجنب. ها كتبقى عندنا هادي وعندنا هادي، وغادي ندخلو الابره هنا باش كنزيدو نبنيو الغرز الاولى والثانيه والثالثه. وبطبيعه الحال غادي نخليو هادي وغادي نضربو هنايا الابره بحال هكا، وما غاديش ننساو هاد الزياده هادي. ضربه في الثوب الزياده اللي زدنا فيها، حتى هادي عوينه ندخلو فيها الابره. كنعمرو هادي بجوج، وحده كنجرو على اليمين وحده على اليسار باش كتعمر لينا ديك العوينه. كذلك هنا نفس الطريقه. ضرب في الثوب، ما كنضربوش في هاد العوينه، كنضربوه في الخوا هنايا. كندخلو الابره كنجرو ليه باش كتكون لينا هنا واحد العوينه صغيره. كنخليو هادي كندخلو الابره هنا، كنخليو وحده وكنضربو في الثانيه باش كتكون لينا عاوتاني هادي. كنحاول نزرب باش ما يجيكمش الفيديو طويل. كذلك هنايا فوق هاد العوينه كندخلو الابره، كنخليو هادي وكنخشيو الابره هنا، كندخلو الابره من هنا. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى القياس اللي بغيت انايا. ما غاديش ندير بزاف لان البياسه غير صغيره بنت عندها 12 عام. زياده دائما هنا. غادي نستمر بنفس الطريقه. من بعد ما سالينا الحساب اللي حنا بغينا، بنينا غرز مولفه كندير على 5 لان غير صغيره البنيته، على 5. دابا درتها 6، يعني 12 غرزه، 1 2 3 4 5 6 ديال الغرز هما هادو. دابا غادي نسدو الكوزه ديالنا. غنوريكم الطريقه كيفاش اننا نقطعو نصدوق. غادي نحيدو هاد الشيء اللي حنايا مثبتين به الثوب بطبيعه الحال، وغادي نحيدو هاد الخيط هذا اللي منبلين به. هاد التنبيله هادي غادي نحيدوها، من بعد غادي نوليو نعاودو نبلوه وعاد غادي نخدموه. خليكم مع الفيديو حتى نفتحو نصدوق وغادي نوريكم الطريقه. من بعد ما نحيد التنبيله هادي غادي نقلب الثوب وغادي نقطعو، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. من بعد ما حيدنا التنبيله اللي كنا منبلين بها الثوب بحال هكا، كنقلبو الثوب على الظهر ديالو، كنقلبو على الظهر ديالو بسم الله. كنقطعوه بالطريقه هذه على قياس الخدمه اللي خدمنا صافي. كذلك نفس الطريقه. بنفس الطريقه الشيء الاخر كنقطعوه على ظهره، كنقلبوا الثوب على وجه ديالو، كنبلوه بنفس الطريقه اللي كنبلو اي خدمه بغينا نخدمو. ما كنحسبوش شي سنتيم لان هذا على حساب الخدمه اللي خدمنا. كنطويوه بهذه الطريقه هذه لداخل وكنبلوه بحال الطريقه هذه. كنبلوه بالخيط ديالنا. خليكم مع الفيديو. غادي نبلو، غادي نثبتو في الخديه اللي غادي نخدم عليها، وخليكم مع الفيديو حتى تشوفوا الشكل النهائي كيفاش كيطلع. مشاهدين ديالنا، من بعد ما نبلنا الثوب وثبتناه في الخديه اللي غادي نخدموا عليها، كنستمروا بنفس الطريقه. دابا ما كنبقاوش نزيدوا بين الغرز، ما كنبقاوش نزيدوا صافي. هذه كنمشيو كنخدموا في العوينات اللي عندنا 12 عوينه. خصنا نبقاو محتفظين على نفس الحساب. كنخليو هذه كندخلوا الابره هنا. دابا هكا كنسدوا الكوزه ديالنا، هكا كنسدوا الكوزه ديالنا. الخيط دائما مبروم على جوج. الابره رقم 6 باش كنخدم انا دابا. كنخدموا
نخدمو العوينات ديالنا كاملين كنوصلو لهنا، كنخليو هادي ودائما نخشيو في الابره فوق الكوزه اللي عندنا باش كتسد لينا الكوزه ديالنا. غادي نستمروا بنفس الطريقه ان شاء الله، وغادي نشارك معكم المرحله ديال هاد الجلبه كامله ان شاء الله، كيفاش من توصلي الستر كيفاش تفتحيه وكيفاش تقلبي الطريقه باش كتخدمي القب. غادي نمشيو ان شاء الله مرحله بمرحله، وغادي نبقى اي بياسه خدمتها غنمشي معكم المراحل ديالها كاملين باش تعرفوا كيفاش غادي نلصقوا لكم وكيفاش غادي نلصقوا القب، وان شاء الله حتى نساليو هاد الجلبه هادي. غادي نستمروا بنفس الطريقه من بعد ما غادي نسد هاد الكوزه ديالي، يعني غادي نستمر بنفس الطريقه، ما غنطولش عليكم الفيديو اكثر. نتمنى ان شاء الله يكون الشرح واضح والفيديو واضح. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نسالي هاد الكوزات كاملين، حتى نسالي نص طوق. من بعد ما غادي نسالي نص طوق وغادي نوصل للفتحه ان شاء الله ديال العنق، اكيد راني غادي نشاركها معكم وغنشارك معكم مراحل ديالها كاملين حتى نساليو باذن الله. كنحاول ماكسيموم انني نسرب باش ما يطولش الفيديو اكثر. العوينات عندنا هنا 12 غرزه كيف ما قلت لكم، كنوصلوا لهنا دائما. كتفهمي القاعده كي كتخدمي بلا ما كتحسبي حتى شي حاجه. خليو هادي كندخلوا الابره هنا. كنظن ان الكوزه بدات كتبان، راه فايته يمكن مشاركها معكم هاد الكوزه كيفاش خدمناها، كيفاش تفتحي الكوزه وكيفاش انك تسديها. شاركت معكم الطريقه الصحيحه ديال باش انك تفتحي نص طوق لاول مره بوحدك، حتى انا ما كنتش كنعرف، ولكن الحمد لله اي حاجه خدمتها غادي نشاركها مع خوتي. متنساوش الا عجبكم الفيديو انكم تدعموني وتعطوني اقتراحات يعني من خدمه بغيت نحط لكم. اي اخت بغات اي حاجه انني لما لا انني نشاركها معكم، عطيوني الاقتراحات ديالكم. بغات مثلا شي خدمه هكا تقول لي نزلي لي فيديو وما غاديش نبخل عليكم، اكيد غادي نسجلو غادي نشاركو مع خواتاتي. ما تنساونيش بلايك دعموني. الله يجازيكم بخير. انا القناه ديالي طلعت شويه، انا مبتدئه معكم. الطريقه باش كيتسالى لك الخيط يمكن شي مرات كيتسالى في وسط الخدمه، غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا له. تسالى لكم في وسط الخدمه راه عادي، راه ما تفتحيش عاد وتولي تحاولي انك تعاودي الخيط من الاول، كاينش مشكل. خليو هادي دائما. خمسة، انا حصلنا على 5 ديال العوينات ماشي مشكل. انا كنت بغيت بصراحه ندير 12 من يطلعوا ليا 10 صافي، ناقصين 2 غرزات ماشي مشكل. سالينا الخيط، كيتسالى الخيط كيعذبك شويه في الخدمه، من الاحسن من تشوفوه قرب يتسالى لكم حيدوه. الخيط كيبقى دغيا كيخرج من الابره لانه قصير. بعد ما تسالي لي الخيط انا خرجته في الثوب، وهذا خرجته في الثوب غادي نخدم عليه 1-2 صفوفه وغادي نحيدو صافي، باش كيشبر مزيان في الثوب باش ما تحليناش الخدمه وصافي. هادشي اللي كاين. الكوزه ديالنا هي هادي. من بعد ما كملناهم غادي نستمر ان شاء الله بنفس الطريقه كما وعدتكم. غادي نشارك معكم مراحل ديال هاد الجلبه كامله.
غادي نستمروا بنفس الطريقه حتى نساليو نصدوق. غادي نقول لكم بسلامه عليكم حتى نكملوا ان شاء الله تتمه الفيديو. ما تنساونيش بلي لايك والاشتراك في القناه، ومرحبا بكم دائما في قناه مفيده ومستفيده. كنتمنى ان شاء الله نلقى الاراء ديالكم، الاقتراحات ديالكم، واي درس بغيتي نحطو لكم ولا اي نصدوق او شي حاجه. المهم كل اخت ولا بغات شي حاجه ان شاء الله ما غاديش نبخل عليكم وغادي نشاركو معكم. اليوم غادي نقول لكم بسلامه عليكم. الفيديو مقبل ان شاء الله.